صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين
يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رازق السائلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين
يا أرحم الراحمين